كتير بنشوف أطفال لما بيدخلوا أي مكان بيكونوا مؤثرين جدا وليهم حضور. بيتكلموا يلعبوا بيعملوا علاقات بسهولة. وفي أطفال بتكون قاعدة لوحدها ساكتة، مش بتحب تلعب أو تتكلم. وساعتها الأهل بيبدأوا يقلقوا ويفكروا، هل ده عنده مشكلة؟ طب ممكن يكون منطوي؟ مش كل طفل عادي أو مش اجتماعي بيبقى عنده مشكلة، ومش كل طفل اجتماعي بيبقى سليم. لازم نفرق بين الطباع والمشاكل والمراحل اللي الطفل بيمر بيها. وده اللي هنناقشه في حلقتنا النهاردة. حلقتنا موضوعها عن الطفل الغير اجتماعي وإزاي ممكن نتعامل معاه. في البداية برحب بكل مستمعينا في بودكاست مراية، وبرحب بلايف كوتش أحمد. أهلا بيك يا كوتش. حلقتنا النهاردة مميزة جدا وموضوعها بيهم ناس كتير. جاهز نبدأ؟ أهلا بيك يا كوتش، برحب بيكي وبكل مستمعينا في بودكاست مراية. جاهز جدا أبدأ الحلقة، موضوعها فعلا مهم جدا ومحتاجين نتكلم فيه. هبدأ معاك بسؤال كتير مننا بيفكر فيه: إمتى نقول على الطفل إنه مش اجتماعي؟ نقول على الطفل إنه مش اجتماعي لما الطفل يتجنب التعامل مع اللي حواليه بشكل واضح ومستمر. ممكن نخلي بالنا إن الطفل ساعات بيبقى قلقان أو متوتر في وجود ناس معينة، مش حابب التواجد معاهم أو وجود ناس جديدة. وممكن الموضوع يتطور لدرجة إنه يرفض اللعب أو الكلام حتى مع أطفال من سنه. ممكن نقول عليه منطوي أو خجول، وممكن أسباب تانية. بس قبل ما نقول ده مهم نعرف الفرق بينهم علشان نقدر نحدد. الخجل بيكون مؤقت وبيظهر في مواقف معينة، أما الانطوائية دي بتكون طبع، يعني الطفل بيحب يقعد مع نفسه وده مريح لي جدا. أما بقى اللي مهاراته الاجتماعية قليلة شوية، فدي بتكون مشكلة في التواصل والتفاعل مع اللي حواليه، حتى لو الطفل حابب يتواصل ويتعامل بس مش بيعرف. خلينا نوضح أكتر مع بعض إيه الأسباب اللي ممكن يخلي الطفل مش اجتماعي. هتكلم على أول سبب وهو الوراثة. ممكن لو في حد في العيلة بطبعه هادي أو مش اجتماعي، وكمان لو الطفل متعود يكون لوحده أو بيتفرج على التلفزيون أو معظم وقته مع الموبايل من غير تفاعل ملموس مع اللي حواليه. ونخلي بالنا إن أسلوب التربية اللي فيه نقد مستمر أو خوف زايد أو مقارنة مستمرة بينه وبين غيره، ده يخليه يبعد بالتدريج وما يملش إنه يتعامل مع حد. وهنا ممكن نقول إن ساعات الأهل بيكونوا السبب من غير ما يقصدوا. بالظبط كده، لما نقول للطفل قدام الناس مثلا هو مش بيحب حد، ده منطوي، ما بيحبش حد يكلمه، كده بنثبت فيه السلوك ده من غير ما نحس. أي أم شايفة إن طفلها مش اجتماعي ما تضغطيش عليه. الطفل مش هيتغير بالعصبية أو الإحراج، فممكن تبدأي بحاجات بسيطة. حاولي تشجعيه إنه يعبر عن نفسه، سواء إنه يتكلم أو يرسم. حسسيه إن كلامه مهم وإنك مركزة معاه وحابة تعرفيه أكتر. وممكن كمان تلعبي معاه انك تمثلي دور ان لو حد اتكلم معاه او سلم عليه هترد تقول ايه، وهنا هيبدأ بالتدريج يتكلم. الحوار بين اي طفل وام بيفرق جدا في اسلوب كلامه وشخصيته، روحه المعنوية، ثقته بنفسه. الحوار بيخلق مساحة امان ما فيهاش نقد ولا حكم. دايما خليه يشوفك بتتعاملي بشكل طبيعي علشان تكوني قدوة بالنسبة ليه. مهم جدا نكافئ أي تطور صغير حصل ليه، ونفهمه إننا فخورين بيه جدا، مش بس لما يبقى اجتماعي لكن لما يبقى كمان واثق من نفسه. السؤال اللي ممكن كتير مننا وخصوصا الامهات بتسأله: امتى ممكن نروح لدكتور او متخصص؟ وهنا ممكن نقول إننا لو قررنا نروح لازم يكون السلوك ده مستمر لفترة طويلة وبيأثر على حياته في المدرسة أو البيت، أو لو بدأ يظهر عليه أعراض تانية زي مثلا بيتعصب جامد أو بينسحب انسحاب كامل من كل حاجة. يا كوتش، في أوقات بيكون الطفل مش اجتماعي وساعات بنسمع الناس تقول يمكن عنده توحد. إزاي نعرف نفرق ما بين الطفل اللي مش اجتماعي وما بين حالة التوحد؟ السؤال ده مهم جدا لأن مش كل طفل مش بيحب يتكلم أو يلعب عنده توحد. طفل على طيف التوحد بيكون عنده صعوبات تانية كمان،
زي إنه ما بيقدرش يتخيل مشاعر الناس، أو بيكرر سلوك معين كتير، أو عنده رد فعل حاد جدا لحاجة بسيطة. لكن الطفل الغير اجتماعي غالبا فاهم اللي حواليه بس مش عارف يتعامل أو بيكون مش مرتاح. وما ننساش إن المدرسة ليها دور كبير جدا، لأن ممكن يكون الطفل مش اجتماعي في البيت بس بسبب اللي بيحصل في المدرسة. أكيد طبعا المدرسة ليها دور كبير. لو الطفل اتعرض للإهانة قدام زمايله باستمرار أو مش حاسس إنه محبوب أو مش مفهوم، ده بيخليه يبعد أكتر وينسحب. والمدرس ممكن يساعد الطفل جدا لو شجع الطفل إنه يشارك من غير ضغط ويعمل جو مشاركة وتعاون آمن جوه الفصل. ساعات بنبقى مش عايزين نسمع كلمة ابنك مختلف، لكن الحقيقة إن الاختلاف مش دايما حاجة سلبية. كل طفل مختلف بيكون عنده موهبة أو طريقة خاصة في التعامل. دورنا كأهل إننا نساعده يفهم نفسه ويكتشف طريقه. افتكروا دايما الطفل اللي مش اجتماعي مش مريض، هو بس محتاج مساحة حد يفهمه ويكون في دعم واعي. وبكده تكون انتهت حلقتنا، ويا رب نكون قدرنا نوصل الموضوع بشكل بسيط وهادف ونكون سبب في وعي وتغيير بسيط. كان معاكم كوتش أحمد وكوتش إيمان، في انتظار أسئلتكم واستفساراتكم دايما من خلال صفحتنا بي هابي على الفيسبوك وإنستجرام، قناة مراية على اليوتيوب، وطبعا بودكاست مراية على سبوتيفاي. هتكون اللينكات موجودة بالتعليقات. أشكركم جدا على المتابعة، انتظروني في حلقة جديدة من بودكاست مراية.